بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي طلاب وطالبات الصف الثالث الإعدادي، أهلا وسهلا بيكم في قناتكم قناة فارس اللغة العربية. فيديو جديد النهاردة، مراجعة نص سفينة نوح. طبعا احنا الحمد لله بفضل الله جمعنا في هذا الكتاب امتحانات منذ عام، نقدر نقول ان من 2014 واكثر. تمام. الجزء الأول طبعا الآية الأولى والثانية، الآيتين الأولى والثانية. جاب لنا الآية وبعد كده عبارة عن الأسئلة اللي هي اللغويات. هسيب لكم فترة إن انتوا تتابعوا اللغويات. يا ريت نعمل لنفسنا كده ولاد كل يوم ان احنا هناخد درس من الدروس علشان نراجع. الامتحانات مش هتتوقف، امتحاناتكم ان شاء الله كما هي. لازم نشد حيلنا شوية في المراجعة، ما نتكاسلش. تمام. مهم جدا ان احنا نتابع، نحاول نتابع كل القنوات اللي بتحاول انها تنزل لنا دروس مفيدة او مراجعات، خاصة في الفترة دي احنا قاعدين في البيت. الأسئلة الحمد لله اللي موجودة أسئلة متنوعة، أسئلة امتحانات سنوات سابقة جمعناها. مجهود كبير، خدت مجهود كبير طبعا من الأساتذة الأفاضل اللي شاركوا في وضع الكتاب، كتاب القمة زي ما أنا قلت لكم. المراجعة كاملة للنص، يعني بناخده جزئية جزئية. الأسئلة كاملة، يعني مثلا هنا السؤال ده جه في القاهرة سنة 2015، السؤال اللي بعديه في المنيا مثلا 2019. امتحانات سنوات سابقة. بحاول ان انا اسيب لكم فترة علشان الأسئلة تبقى واضحة. يا ريت لو في اي صعوبات او اي استفسارات ابعتوها لي في التعليقات. ما ننساش يا اولاد نفعل زر الجرس ونشترك في القناة ونعمل شير للقناة لزملائنا، لعل وعسى تكون قناتنا سبب في استفادة أحد، وربنا سبحانه وتعالى ينفع بيها، وتكون سبب في إن أنت قدمت معلومة لغيرك. زي ما بقول لكم دايما، لو في أسئلة بتقف معاكم أنا موجود إن شاء الله. اكتبوها لي في التعليقات وأنا هرد عليكم. ده الجزء الثالث أو السؤال الثالث. تمام. اللغويات طبعا بنسردها أولا زي ما بيجيلنا في الامتحانات. تكملة اللغويات. بعد كده بيبقى فيها أسئلة مقالية اللي هي بتبقى عبارة عن الشرح، معظمها بيتناول الشرح بتاع الآيات اللي جات لك. وفيها الكثير من الأسئلة تعتمد على فهمك لما بين السطور، من خلال انت استفدت ايه من الآيات او راجعت ايه. اعتقد بفضل الله ان الصورة واضحة كويس. الناس اللي عايزة تشتغل وتجتهد هتشتغل، اللي بيدور على العلم بيبحث في اي مكان. اعتقد كده وقت كافي ان احنا نشوف الاسئلة ونراجعها كويس. طبعا معلش، هو الاسئلة بتاعت النص ده كتيرة لانه بيتكرر كتير جدا في الامتحانات. بنحاول نجيبها لكم جزئية جزئية. أرجو تاني للمرة التانية نفعل زر الجرس ونشترك في قناتنا، قناة فارس اللغة العربية. أي أسئلة يا أولاد أنا تحت أمركم، ابعتولي بس في التعليقات الأسئلة بتاعتكم. أتمنى إن أنا أكون قدمت لكم النهاردة شيء مفيد لنص سفينة نوح. مع دعواتي لكم بكل توفيق وسداد. ما تنسوناش فعلوا زر الجرس علشان أي حاجة جديدة توصلكم. نعمل شير للقناة لعلها تكون سبب لإفادة أي حد من زملائكم. مع خالص دعواتي لكم بكل توفيق، والسلام عليكم ورحمة الله.